يعني بيتمنى الواحد يمرض بس. لا. طيب اول شيء ريان تفضل لعن ريتني امرض. تفضل مراد. هلا بدنا نقيس الطول، مش هيك؟ بتقيس الطول، بتقيسه بهيدا الطول ولا كيف؟ بأيه بقيسوا؟ نحن usually ما بنقيس الطول، بس انه اذا خلينا طيب. نشوف. هات نشوف، قرب، بدها تقيس، بتقيس الطول تبعك مايا، وقف هون بالنص لو سمحت، بدنا نقيس شهل. ما بتعرف طولك؟ شد جسمك، بدنا نقيس طوله هلا. ايه بدك مساعدة؟ usually ايه. عم تقيسلي بالمتر؟ بشو بدي اقيسه لكان؟ وقفي محلي مايا من هالميل. okay. قيسي له طوله. انا ولا مرة شفت صيدلي بيقيس طول، بس انه okay. عن جد؟ طيب هون يلا. هو عندهم بيبقى مكنه خصوصي يمكن اذا ماني غلطان. معك مقدع؟ لا. وقف لنشوف. okay. قد ايه طالع معنا؟ متر و80.